Alors, رجعنا la dernière partie ديال لو كور اللي هي la résolution ou bien résoudre un problème باللغة العربية باش كلشي يستافد معايا. Soit كتقرا en français, soit كتقرا en arabe. Je vais expliquer avec les deux langues. غادي نشرح باللغتين بجوج. L'essentiel هو نفهم كيفاش نتعامل مع ليكزيرسيس. باسكو لي مات قريتهم en français en arabe ما كاينش مشكل. حيت فيه حساب. داكوغ. دونك انا غادي نحاول نشرح حتى بالعربية والدارجة باش الناس اللي كيقراو en arabe يستافدوا معنا والناس اللي كيقراو ان فرونسي حتى هما يستافدوا وكلشي يفهم باذن الله. وهاد لابارتي كتشكل صعوبه بزاف للتلاميذ. داكوغ دونك غنحاول نبسطها ما امكن. ريزودر ان بروبليم، حل معادله، باردون ماشي معادله، حل مساله. بروبليم ماشي مشكل هنا كنقولوا. داكوغ ما نديروش ترجمه حرفيه. دونك ريزودر ان بروبليم في الماط هو حل مساله افيك ايكواسيون باستعمال المعادله، المعادلات اللي قرينا. كندير دي زيتاب، كيعطيني مساله كيعطيني ان بروبليم وباش انا نحلها ما كنديرش داكشي ديال الابتدائي. عقلت على ديال الابتدائي العمليات الحل، لا دابا غادي نخدموا بالمعادله، غنكسبلوطيو المعادله باش نلقاو الحل ديال المسائل. باش نحل اي مساله في الماط بالمتراجحه ولا بالمعادله ولا بالنظمه ولا باي حاجه خصني ندير واحد لي زيتاب، خصني نتبع واحد لي زيتاب ا سويفر. شوازيغ لانكونو، نختار المجهول. غالبا المجهول كيكون هو اللي عندك في السؤال، يعني داكشي اللي سولك عليه راه هو كيكون كتقول لي يكون اكس هو داك الحاجه اللي بغاوها. داكوغ اون فرونسي كنقولوا سوا اكس اي وتقول شنو اكس كيمثل في هذه المساله، يعني هو السؤال واش عدد التلاميذ، واش عدد مثلا عدد التلاميذ او لا الثمن ديال شي كتاب او لا، يعني على حسب السؤال ديال المساله شنو هو. ميتر اون ايكواسيون لو بروبليم، كتشد المساله اللي مكتوبه حرفيا كترد انت على شكل معادله، يعني فيها طرفين شي حاجه كتساوي شي حاجه. وفي المعادله كيكون عندنا داك اكس بدلاله اكس. ريزودغ ليكواسيون، من بعد هذيك المعادله الا كتبتيها صحيحه كتحلها. من بعد انتربريتي لي ريزولطا، هو انك داك اكس اللي لقيتيه كتنسبو للسؤال اللي كتقلب عليه اي فيريفيي لي ريزولطا تروفي، وكتحقق يعني هذاك اكس اللي كتلقاه كتعوضو في المعادله وكتشوف واش داكشي اللي عندك في المعادله واش محقق او لا. باش نفهموا هادشي كاملو غنشوفوا واحد ليكزارسيس هنايا دابليكاسيون. الناس اللي كيقراو اون عرب كتبوا المساله باللغه العربيه ماشي مشكل، والناس اللي كيقراو اون فرونسي غادي نشرح ليه، حيت كاين اللي كيقراو مات اون فرونسي وضعيف في الفرنسيه، يعني ما فهم شي حاجه هنا راه ما غيحلش. ولكن هادشي راه ساهل ماشي شي حاجه. كريم اي حامد، جوج ديال الاشخاص، كريم وحميد. وتحيه من المنبر لاي واحد كيتفرج فيا دابا سميتو كريم ولا حميد. sont dans deux classes، هما بجوجهم في دو كلاس، في قسمين ديفيرونت، واحد في اون كلاس واحد في اون كلاس، يعني ما كيقراوش في لا ميم كلاس، ما كيقراوش في نفس القسم. كي اون لو ميم نومبر ديليف. شنو خصك تفهم هنا هو انه القسم اللي كيقرا فيه كريم والقسم اللي كيقرا فيه حميد عندهم لو ميم نومبر، متساويين من ناحيه لو نومبر. الا كان في هذه القاعه 30 في هذه القاعه 30 في هذه القاعه 70 في هذه القاعه 70، يعني ديما كتحاول تاول هذا الشيء اللي عندك في المساله على شكل بحال هاد اللعيبات هادو باش يخليوك تفهم المساله مزيان، ما تبقاش كومبليكي. كريم دي حميد، دابا هنا اللغز ديال المساله اسمع مزيان. كريم قال لحميد، اش قال ليه؟ نوتر كلاس، القسم ديالنا يعني القسم ديال كريم. اي ملي كنقولوا القسم ديال كريم يعني كلاس ديال كريم. اي الا زدنا عليها اي لاديسيون لا فوتر وقسمكم، بحال بغا يقول له نوتر كلاس اي فوتر كلاس، يعني الا زدنا على القسم ديال حميد وزدنا عليهم اي سامواتي وزدنا عليهم النص، لا مواتي هو النصف، وزدنا عليهم لو كار، ملي كنقولوا لو كار هو الربع، زدنا عليهم 1/4 ديال العدد ديال القسم. اي طوا وقال له زدناك انت، يعني حميد راه هو شخص واحد كيعطينا 100 الف، يعني الا جمعنا هادو كلهم كيعطيونا 100 تلميذ. يعني هنا باش نبسط لك انا المساله مزيان، قال له قسمنا العدد ديالو وقسمكم العدد ديالو والنص القسم ديال العدد، النص ديال عدد القسم والربع ديال عدد القسم، وانتايا يعني اللي انت واحد، الا جمعنا هادشي كامل كيعطينا 100 تلميذ. فوالا السؤال المطروح، كيلي لو نومبر ديليف دو لا كلاس دو كريم، يعني هذا هو اللي كنقلبوا عليه، شنو هو العدد ديال التلاميذ ديال قسم كريم. خصك تعرف الا لقيتي عدد
التلاميذ اللي في قسم كريم راه هو نفسه عدد التلاميذ ديال القسم ديال حميد، حيت قالوا لنا في المساله قلنا كريم et حميد سون دون دو كلاس ديفيرونت كي اون لو ميم نومبر ديالها. يعني الا وجدتي في الاخر عدد التلاميذ اللي كاينين في القسم ديال كريم فهو لو ميم نومبر ديال لي زيليف اللي موجودين في القسم ديال حميد. بون هادشي كيدوخ وعارف كتكون مخربق وهذا، ولكن ما غتبقاش مخربق. شوف معايا المراحل ديال المساله حيتاش خصك تطبقهم. اول مرحله شوازيغ لانكونيو، كتجي عند الاستاذ كدير واحد النجمه بحال هكا بالوان كتقول له اختيار المجهول. يعني الناس اللي كيقراو بالعربيه يقولوا اولا اختيار المجهول. دونك شوا دو لانكونيو، اختيار المجهول يعني شكون هو اكس. مفهوم؟ كنجي وكنبدا بهذه الجمله باللغه العربيه سوا اكس ليكن اكس. ديما اكس هو هذاك السؤال اللي كيسولك عليه، يعني اكس اللي كنقلبوا عليه هنا شنو هو العدد ديال التلاميذ اللي في القسم ديال كريم. دونك سوا اكس لو نومبر ديال اش ديليف ديال التلاميذ دو لا كلاس ديال القسم ديال كريم باللغه العربيه ليكون اكس عدد تلاميذ قسم كريم. مزيان، كندوزو ليطاب سويفونت. يعني حتى لا غلطتي الاستاذ كيلقاك درتي شي حاجه ما يضربش لك على كل شيء. دونك mettre en équation le problème. Donc mise en équation يعني صياغه المعادله باللغه العربيه. mise en équation يعني غنشوف داك المعطيات اللي عندي في المساله وغنحولهم ولا نترجمهم على شكل شنو؟ على شكل معادله، حيت هنا عندنا تساوي، ما عندناش اكبر ولا اصغر، ماشي انيغاليتي. شوف معايا شنو قالوا لي. قالوا لي القسم ديال كريم راه هو اكس، حيت قلنا العدد ديال القسم ديال كريم هو اكس، وقدو قد القسم ديال حميد هو اكس. وشنو هو النص ديال القسم؟ يعني راه هو اكس على جوج. وشنو هو الربع ديال القسم؟ هو اكس على 4. وتلميذ واحد راه هي رقم واحد، وهذا الشيء كامل الا جمعتو كيعطيني 100. فوالا دونك هذه هي المعادله. وملي قالوا لنا يعني راه زائد، يعني الا شدينا القسم هاو قال له هنايا نترجم هادشي نوتخ كلاس، يعني عدد التلاميذ ديال القسم ديال كريم اي لا فوتر، وعدد التلاميذ ديال القسم ديال حميد حيت عندهم نفس العدد. اي سا مواتيي، الا كان عدد التلاميذ هو اكس لا مواتيي نصف عدد التلاميذ هو اكس على جوج، ولا زدنا عليه لو كار اللي هو الربع يعني عدد التلاميذ مقسوم على 4 زائد انت اطوا هنا كيهضر مع حميد، هادشي كامل خصو يعطينا 100. دونك هذه هي المعادله. كنجي من بعد وكندير ثالثا غيزودغ ليكواسيون، حل المعادله. وكنحل هذه المعادله هذه دابا انا ما بقاش مشكل، وصلتي هنا الا درتي صياغه المعادله ما بقاش عندك مشكل. دونك هنايا غادي نقولوا ريزوليسيون، الاسم ديال ريزود هو ريزوليسيون حل المعادله دو ليكواسيون، حل هذه المعادله. وغادي نديروا الطرق اللي كنا كنديروا في حل المعادلات بطريقه بسيطه. الوغ هنا كنشوف عندي بان عندي المقامات، خصني نوحد المقام كيف ما كنا قلنا شحال هادي. دونك اكس المقام ديالها هو واحد. بون اكس بلس اكس راه هي 2 اكس، دونك هادي 2 اكس بلس اكس divisé par 2 plus x divisé par 4 plus 1 est égal à 100. يعني قلنا باش نحل شي معادله فيها المقامات خصني نوحد المقام. المقام الموحد انا عندي واحد، انا عندي واحد، وانا عندي واحد، وانا عندي دونك 4 راه هو المقام الموحد. نضرب هنا في جوج، نضرب هنا في جوج، نضرب هنا في 4، ضربت هذه في 4، ضربت هنا في 4 باش تولي 4، حتى هنا خصني نضرب في 4، ضربت هنا في 4، حتى هنا نضرب في 4. تصبح المعادله دونك 8 اكس على 4 زائد 2 اكس على 4 زائد اكس على 4 زائد 4 على 4 كتساوي لنا 400 على 4. درت هادشي كامل غير باش نتخلص من المقامات، وحدت المقامات باش نتخلص من هاد المقامات. دونك شنو غيبقى لي؟ يبقى لي الفوقانيين 8 اكس زائد 2 اكس زائد اكس زائد 4 كتساوي 400. مزيان، نقدر نحسب هادو حيت فيهم اكس في الطرف ديالهم. 8 اكس الا زدتي على 2 اكس هي 10 اكس، ولا زدتي على اكس هي 11 اكس زائد 4 عدد خصني نحولو ليها تولي هي 400 ناقص 4.
بالتالي اكس غيساوي 11 اكس شنو غتساوي هي 396. دونك هنا عندنا الضرب اللي غيتحول ليها غيولي قسمه. دونك شحال كتساوي اكس هي 396 مقسومه على 11 اللي كتساوي 36. دونك هاني لقيت دابا اكس كتساوي 36. شنو درت دابا لا ريزوليسيون دو ليكواسيون؟ دابا غادي ندير لانتربريتاسيون ديال لي ريزولطا. بون شنو هي 36؟ لاحظ معايا اكس هي 36. شنو قلت انا اكس شنو هي؟ هو لو نومبر ديليف دو لا كلاس دو كريم. اذا انا غنجي نقول دونك عدد التلاميذ الا كانت اكس هي 36 اذا هاد 36 راه كتشكل هو عدد التلاميذ اللي كاينين في القسم ديال كريم. دونك غادي نقولوا لو نومبر d'élèves de la classe de Karim شحال من élève؟ 36 élève. يعني هذا هو اللغز اللي كنا كنقلبوا عليه. وباش نشوف انا هادشي واش صحيح ولا لا خصني دابا ندير فيريفيكاسيون. اخر مرحله فيريفيكاسيون التحقق من الحل. يعني هذا الحل اللي لقيتي انت 36 واش بصح العدد ديال التلاميذ اللي في القسم ديال كريم واش هو 36. الاشاره الا كان القسم ديال كريم فيه 36 راه حتى القسم ديال حميد فيه 36 حيت هنا قالوا لنا عندهم لو ميم نومبر ديليف لي دو كلاس. دونك انا شنو كندير؟ راه ماشي شي حاجه تسمى التحقق، ماشي غنصنعوا الصواريخ. هاد اكس اللي لقيتي هنا كتساوي 36 ترجع للمعادله وتعوض 36 هنا 36 هنا 36 هنا 36 هنا وتحسب الطرف وتشوف واش هو 100 ولا ماشي 100. بون غنعوض اكس ب 36. دونك هيا 36 زائد 36 زائد 36 على 2 زائد 36 على 4 زائد 1. مفهوم؟ وغادي نشوفها شحال كتساوي. مفهوم؟ الوغ 36 زائد 36 دونك هنايا غادي نحتاج انني نكتب هنا حيت انا ما غيبانش لكم. دونك 36 زائد 36 هي 72. 36 مقسوم على 2 هي 18. 36 مقسوم على 4 هي 9 زائد 1. غنشوفوا هادشي كامل واش كيعطينا 100 ولا ما كيعطيناش 100. مفهوم؟ دونك 72 الى زدت عليها 18 72 الى زدت عليها 18 غتعطيني هي 90. 9 زائد 1 هي 10. كا ولا ما كا سمكه. لاحظت بانني فاش عوضت اكس ب 36 اللي لقيت عطاتني هادشي اللي عندي هنا اللي هو 100. بالتالي هاد 36 اللي لقيت راه لا سوليسيون دو ليكواسيون وهي لا فالور دو اكس وهي كتشكل لينا في هاد المساله لو نومبر ديليف دو لا كلاس دو كريم. وهكا غادي نكونوا سالينا لو كور ديالنا اون جينيرال وشفنا لي زيكواسيون لي زينيكواسيون اي لي بروبليم. كنتمنىكم تبارطاجيو هاد لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم داخل الجروبات لا في الواتساب لا في الفيسبوك وديروا داك لايك حيت كتهمني بزاف. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الثاني ديال المتجهات والازاحه لي فيكتور اي ترانسلاسيون. السلام عليكم.